خويا راك عارف la frontière. مغنيه لا وجده. مغنية وجدة. طربوش هذا مغربي. مغنية وجدة. طربوش هذا مغربي. جلابه تجي طويلة، تجي عريضه، كيما يديروا، كيما خرجت في الاصل في المغرب. حنا تكون بلي حنا هذه الجلابه هذه مغربيه. كاين بدعية في المغرب. هذه الجلابه في المغربي. عندنا تانيك هذه القندوره قفطان المغربيه، حتى الرزه المروكيه عندنا هنايا. Mais la majorité دوكا انا نخدموا لباس تقليدي هو المغربي القفطان. من كاع l'Algérie يلبسوا حاجة كيما نقولوا حنا تاع المغرب يلبسوا المنصوريه. كيما الاقمصة تاع المغاربه، الجبادور. حنا نبيعوا القفاطن ونكريو كذلك، نجيبوهم من المروك. الشباب يعني عندهم ميول كبير للباس المغربي، حوالي يعني 75% ولا 80% من الشباب يحب اللباس هذا يعني بصفة عامة، يعني الجبادور والجلابة المغربية يعني. والاقبال على اللباس المغربي راه هو الاول. خادمينه في المغرب بالصقلي حر، والقماش تاعو يعني جد رفيع. كيما هذا فصالة قفطان، هذا معروف في القفطان المغربي، هذا أدق التفاصيل كذلك باليد.